السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تمرين في البي تمرين رابيد خفيف. تبع معايا شي يقول: يتكون مشروب غازي من ثاني أكسيد الكربون CO2 منحل في الماء والسكر وحمض البنزويك اللي هو C6H5COOH. يريد أحد التلاميذ إجراء عملية معايرة لمعرفة التركيز المولي Ca للحمض في هذا المشروب، ولأجل ذلك يأخذ منه حجما قدره Va=50 ملل بعد إزالة غاز CO2 عن طريق رجه جيدا، ويضعه في بيشر ثم يعايره بواسطة محلول هيدروكسيد الصوديوم اللي هو Na++OH- دي التركيز المولي Cb=0.1 مول بار لتر. عند إضافة حجم Vb=4 ملل من هيدروكسيد الصوديوم إلى البيشر يكون pH=4 عند درجة 25 دوغري سلسيوس. أولا أكتب المعادلة الكيميائية المعبرة عن تفاعل المنمذج للتحول الكيميائي الحاصل خلال المعايرة. في المعايرة أول سؤال بسيط جدا: معادلة المعايرة. عندنا معايرة حمض البنزويك اللي هو C6H5COOH، نعايرو فيه بواسطة OH- Na+ شريدة خاملة معندهاش دور. عندك هذا حمض، هذا أساس، معناتها هذا يمد لهذا H باش يولي H2O، زائد هذا كيمد لهذا H تقعد له C6H5COO-، C6H5COO-، والحالة الفيزيائية من زواج أكو وهذا ليكيد. فوتو السؤال اللي بعده: أنشئ جدول لتقدم تفاعل المعايرة. جدول تقدم رابيدمون. عندك الماء بوفرة، عندك هذا N أسيد، هادي N باز، هنا 0 N أسيد موان إكس، N باز موان إكس إكس، N أسيد موان إكس فينال، N باز موان إكس فينال إكس فينال، ونديرو له هنا حالة ابتدائية T=0 T=T و T=T فينال، حالة ابتدائية، حالة انتقالية، وحالة نهائية. السؤال اللي بعده شي يقول: احسب نسبة التقدم النهائي طوفينال لهذا التفاعل وماذا تستنتج. très bien. سؤال بسيط. قيمة طوفينال كي يقول لك قيمة طوفينال وماذا تستنتج، معناتها عندك يا إما تلقى طوفينال تساوي بتقريب 100% معناتها التفاعل تاعنا تام، يا إما طوفينال صغير على 100% معناتها التفاعل غير تام. طوفينال القانون تاعها طوفينال تساوي إكس فينال على إكس ماكس. إكس فينال من التفاعل من نجيبوه جدول تقدم نجيبوه من OH-. إكس فينال تجيبه من OH- باسكو عطاوك البي اش. كي عطاوك البي اش معناتها عطاوك تركيز تاع H3O+، نعرفوه بلي يسوا 10 بويسونس موان بي اش، ونعرفو تاني بلي تركيز H3O+ في الفينال مضروب في التركيز تاع OH- في الفينال يساوي 10 بويسونس موان 14 اللي هي KE، وراهم عاطينها لكم في لافان تاع ليكزارسيس. هاي انا كون تشوفوها مليح، هايلا KE 10 بويسونس موان 14، وراهم مام عاطينك البي اش شحال. البي اش تاعك يسوى 4، وكان تروماركي مليح البي كا تاع الثنائية يسوى 4.2، معناتها بي اش راه صغير على بي كا. كي كان كاب في بي إيغال 4 مليلتر، بي اش كان 4، كي كان كاب شحال 4 مليلتر يكون بي اش يسوى 4. دونك مادام كي كان كاب 4 مليلتر تسمى بي اش راه يسوى 4 وراه صغير على بي كا اللي يسوى 4.2. معناه نحن عند نحن ماشي عند مي بلوتو قبل، نحن قبل التكافؤ، باسكو تو سامبلومون
نعرفو بلي تكون بي اش تساوي بي كا ا وين تا عند نصف التكافؤ. هذه راها اصلا صغيره على بي كا ا، معناتها راك قبل التكافؤ، بيسكو كون جات بي اش يسوى بي كا ا نكونو عند نصف التكافؤ، معناتها نكونو عدم ميم با موصلناش التكافؤ، نكونو في النص تاعه. دونك مادام بي اش يسوى 4 صغير على بي كا ا تسوى 4.2، معناتها نحن اوفيسيالمون رانا قبل التكافؤ. او بويسكو رانا قبل التكافؤ نعرفو بلي في معايرة قبل التكافؤ شكون يكون يلعب دور متفاعل واحد قبل التكافؤ للفوق، هو اللي يلعب دور متفاعل واحد، معناه او اش موان متفاعل واحد. في معايرة قبل التكافؤ للفوق متفاعل واحد، معناتها المحلول كي نكتبوها له المعاير يلعب دور المتفاعل الموحد. دوك نديرو فيديو تاع المعايرة وتفهموها اون ديتاي، مي الجماعة اللي راهم ديجا فاهمين بي اش هذا تمرين تكميلي. الور معناتها او اش مو هو المتفاعل الموحد، معناتها هو اللي طبق عليه ان بي ناقص اكس ماكس تساوي زيرو بفرض التفاعل تام، بيان سور بفرض التفاعل تام. الوغ تعطيك اكس ماكس تسوى ان بي، و ان بي واش هي سي بي في بي. كونسونطري معايا هنايا، هادو كنا وجدناهم قبيله وما خدمناش بيهم، فقط جبدنا منهم او اش موان شحال تسوى. او اش موان في الفينال تساوي 10 بويسونس موان 14 على اش 3 بلس هادي على هادي، و اش 3 بلس هي 10 بويسونس موان بي اش، معناتها كي طلع الفوق تعطيني 10 بويسونس موان 14 بلس بي اش. بيان، و بي اش تاعي 4 سما تعطيني 10 بويسونس موان 14 بلس 4، معناتها تعطيني 10 بويسونس 10. فوالا ديريكتومون بلا منقعدش نحسب. 10 بويسونس عفوا موان 10 ماشي 10 موان 10. بيان، الور هذا تركيز او اش موان، ومن جدول التقدم كون نقرو او اش موان من جدول التقدم نقرو او اش موان في الفينال شا يساوي كمية المادة تاعه اللي هو ان بي موان اكس فينال على في، ان بي موان اكس فينال على في، ان بي موان اكس فينال على في. كون نجبدو منها اكس فينال شا تسوى، اكس فينال تسوى لنا او اش موان في في، غادي ضرب الطرفين او اش موان فينال فوا في تساوي ان بي موان اكس فينال، دونك غادي تعطيني اوتوماتيكمون ان بي ناقص او اش موان في الفينال فوا في. راكم معايا هنا؟ هادي تولي منا وهادي تولي منا مضروبة في الفي، دونك تقعد ان بي في بلاصتها، هادي تولي منا بالموان وهادي تولي منا بالبلوس. هاي عندك اكس فينال تما تساوي ان بي اللي هي سي بي في بي ناقص او اش موان فينال فوا في. فوالا، وهاد الفي هادي ما تنساش بلي هي في توتال، في توتال تساوي في ا زائد في بي، ما تهمكش في توتال، في توتال هنا في توتال هنا، دونك في توتال هي طو فينال تساوي اكس فينال اللي هي سي بي في بي ناقص او اش موان في الفينال فوا في توتال قسمة اكس ماكس اللي لقيناها هي سي بي في بي. دونك غادي تعطيني طو فينال تساوي سي بي في بي على سي بي في بي اللي هي واحد ناقص او اش موان في الفينال فوا في توتال على سي بي في بي. كيما هنا نورمالمون متغبنش روحك اصلا وتروح تحسبها، باسكو طو فينال غادي تساوي لك ان ناقص حاجة هادي راك لاقيها 10 بويسونس موان 10، 10 بويسونس موان 10. مهما كان في توتال و سي بي ماغري نوامر تاعو حمرا ما عندنا هنايا نقدو نحسبو، مي غادي تعطيني 0.999 والتي تساوي 99.9%، ومنه التفاعل تاعي كي داير
تام لأن طو فينال يساوي بالتقريب 100%. والله السؤال تاع طو فينال هذا بالتفصيل. احسب تابع توازن ك، هذا سؤال سهل جدا معايا. حساب ك ك يساوي تراكيز تاع النواتج على تراكيز تاع متفاعلات النواتج اللي هما C6H5COO موان مضروب في الH2O اللي هو 1، دونك مقسومة على C6H5COH اللي هو المتفاعل الأول مضروبة في OH موان اللي هو متفاعل الزوج. دروك هنا واش نديرو لها هادي، نضربو تو سامبلومون الفوق و التحت في H3O بلس في البسط على H3O بلس في المقام. كي درنا عرفنا بلي نديرو هاكا باسكو تو سامبلومون متنساش بلي عطاوك البي كا ا، هي خدمتها H3O بلس في الأساس على الحمض اللي هي كا ا، تساوي كا على H3O بلس في OH موان هي كا معناتها تساوي 10 بيسونس موان بي كا ا على 10 بيسونس موان 14 تعطيك ك تساوي 10 بيسونس 14 موان بي كا ا، و بي كا ا عطاوها 10 puissance 14 moins 4,2 نحسبوها رابيدمون تعطينا k égale 10 puissance 9,8 تساوي رابيدمون 10 puissance 9,8 تعطينا ريزولتا تاع 6,30 6,3 عفوا 6,3 fois 10 puissance 2 4 6 8 9 10 puissance 9. alors هاي الكا شحال يسوا، و سي نورمال باسكو في المعايرة الكا في المعايرة الكا شحال نلقوه في المعايرة كا كبير على 10 أس 4 باش نقولو بلي تفاعل تام. متنساش معايرة تفاعل تام. أقولك السؤال الخامس والأخير، بالاستعانة بجدول التقدم بين أنه عند إضافة حجم VB إلى البيشر أقل من حجم التكافؤ يمكن أن نكتب CAVA égale CBVB مضروبة في 1 plus 10 puissance PKA moins PH. alors هنا تبيان أن قبل التكافؤ يمكن القول أن CAVA تساوي CBVB مضروبة في 1 نسيتها زائد 10 puissance PKA moins PH زائد 10 puissance PKA moins PH. بيان قبل التكافؤ وبالاستعانة بجدول التقدم. بيان كي نديرو نخرجو هادي بان تو سامبلومون غادي نتبعو واش قالولنا من جدول التقدم. قالك رانا قبل التكافؤ معناتها قبل التكافؤ واش موان متفاعل محيط توجور واش موان متفاعل محيط معناتها ان باز ناقص اكس ماكس تساوي 0 معناتها اكس ماكس تاعي اش تسوى ان بي هكاك. بيان دروك غادي نديرو غادي تو سامبلومون ندخلو الكا ا تساوي تركيز H3O بلس في التركيز تاع الأساس اللي هو C6H5CO موان على التركيز تاع الحمض اللي هو C6H5COH. بيان غادي نبداو نخدمو فيها باسكو تبع معايا مليح راها 10 puissance PKA غادي نخدمو 10 puissance moins PKA هنا دونك غادي تعطيني 10 puissance moins PKA هي H3O بلس فينال مضروبة في C6H5CO موان فينال ومقسومة على C6H5COH فينال. تبع معايا هنا شغادي يصرا غادي نعاودو نردوها بالبلوس 10 puissance PKA شغادي يصرا تو سامبلومون هادي غادي تنقلب غادي تولي C6H5COH
مقسومة على H3 بلس مضروبة في C6H5CO-. تبع معايا ليطاب لي غادي نديروها دروك، رانا نصنعو فيها 10 بويسونس بي كا ياك، راها 10 بويسونس بي كا خاصها موان بي اش، معناتها غادي نضرب غوش دروات في 10 بويسونس موان بي اش، غادي نضرب منا في 10 بويسونس موان بي اش باش تولي لي 10 بويسونس بي كا موان بي اش جمع أسس، ومنا تاني نضرب في 10 بويسونس موان بي اش، وما تنساش بلي 10 بويسونس موان بي اش هي اش 3 بلس، دونك اش 3 بلس مع اش 3 بلس هادي يطيرو، تقعدلك 10 بويسونس بي كا موان بي اش هي C6H5CO في الفينال مقسومة على C6H5CO- في الفينال. هذا راها كيما هكا 10 بويسونس بي كا موان بي اش، راه خاصها ان، نزيدو لها ان غوش دروات، غادي نزيد لها ان منا ونزيد لها ان منا. هنا غادي شندير، غادي نوحد المقامات، غادي تولي لي ان بلس 10 بويسونس بي كا موان بي اش تساوي تركيز C6H5CO- زائد C6H5COH مقسومة على C6H5CO-. هادي سي اون ميثود، راني نرسم فيها 1 بلس 10 بويسونس بي كا موان بي اش، شا خاصني نضربها في سي بي في بي غوش دروات، غادي نضربها في سي بي في بي غوش دروات، غادي نضربها غوش دروات في سي بي في بي، منا سي بي في بي ومنا تاني غادي نضربها في سي بي في بي. تبع معايا دروك وصلنا رسمناها، سيتادير هادي كومبلي نورمالمون غادي توالي سي ا في ا. نفيريفو، باش نفيريفو اللي قلنا تو سامبلومون كنا موجدين شويه هادو من جدول التقدم، هذا وهذا سي 6 اش 5 سي او موان و سي 6 اش 5 سي او واش، قارينهم من جدول التقدم. تركيز تاع سي 6 اش 5 سي او واش في الفينال تساوي ان اسيد ناقص اكس فينال على في، هكا. تركيز سي 6 اش 5 سي او موان في الفينال تساوي اكس فينال على في، معناتها لو كان نجمع هذا مع هذا، لو كان نجمعهم ش غادي نخرج، غادي نخرج في ان ا ناقص اكس فينال على في زائد اكس فينال على في، يروح اكس فينال على في مع اكس فينال على في تبقى ان ا على في، هكاك هكاك راكم معايا هنا. دونك شا تبقى لي تو سامبلومون الفوقا ان ا على في، تسمى هادي تمثل ان ا على في، هادي تمثل ان ا على في، وهادي تمثل اكس فينال على في، هاي راك قاريها، هاي تسمى رانا في عبارة تساوي ان ا على في على اكس فينال على في، لي في غادي يروحو مضروبة في سي بي في بي، مضروبة في سي بي في بي، أو في مع الفي طير، في مع الفي يروحو، تبقى لي تساوي ان ا على اكس فينال مضروبة في سي بي في بي. كونسونطري معايا غي هنا، ما تنساش بلي اكس فينال هي اكس ماكس باسكو راك مبين بلي التفاعل تاعي تام، داكور. وما تنساش بلي اكس ماكس هي ان بي، اكس ماكس واش هي اكس فينال وهي ان بي، معناتها في بلاصة ان بي اللي راها هنا، هاد الاكس فينال تبقى تعوضها بان بي اللي هي سي بي في بي، معناتها تعطيك ان ا على سي بي في بي اللي هي ان بي مضروبة في سي بي في بي، يتختازلو سي بي في بي مع سي بي في بي وتبقى لي ان ا اللي هي سي ا في ا. دونك شوفو راني سي ا في ا شا تساوي لي ولي شا تساوي لك، تساوي لك سي بي في بي مضروبة في ان بلس بي 10 بويسونس بي كا ا موان بي اش، فوالا ديريكتومون. ومنه سي ا في ا تساوي سي بي في بي مضروبة في
1 plus 10 puissance pKa moins pH. هذه عفسة ترسمها من قلات من الكا الكا اش درت له التركيز 10 بلس اساس على الحمض، درت له 10 بيسونس بون كا هو 10 موان بي كا درنا له مقلوب باش ولا 10 بيسونس بي كا ضربناه في 10 بيسونس موان بي اش باه نصنعو 10 بيسونس بي كا موان بي اش، زدنا له واحد ووحدنا المقامات وضربنا غوش دروات في سي بي في بي. بقات لنا غير حاجه وحده اللي هي من جدول تقدم، باسكو استعانه بجدول تقدم هي قراءته على بها نعلمكم في الدرس باش تقروا جدول تقدم. دونك عندك هذا تقراه من جدول تقدم، ها هي لا قريته غادي نديروها لكم معليش رابيدمون. وراه جدول تقدم، ها ولا جدول تقدم، فوالا من جدول تقدم، ها ولا جدول تقدم. كنقرو سي 6 اش 5 سي او واش غادي يعطيني ان ا ناقص اكس فينال على في، و سي 6 اش 5 سي او موان غادي يعطيني اكس فينال على في. دونك كون تولي هنا وتشوفهم ان ا ناقص اكس فينال على في، وهذا راه اكس فينال على في. هنا جاتك سي 6 اش 5 سي او موان مع سي 6 اش 5 سي او واش، تجمعهم معناتها هذا مع هذا. هنا جمعناهم ان ا ناقص اكس فينال على في زائد اكس فينال على في. بون المقام راه مشترك كلشي على في، تبقى لك موان اكس فينال بلس اكس فينال يروحو تبقى ان ا على في هايلا. وتحتها في هذه البسط والمقام باش بقى فيه بقات فيه هايلا نكتبوها لهنا تسوى اكس فينال على في اللي هي هذه رانا ديجا قارينها. وما تنساش بلي راها مضروبه في سي بي في بي، وفي لافان غادي تجيك الحيه سهله باسكو تبقى لك ان ا على في على اكس فينال على في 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 طيرو، تبقى لك اكس فينال هنا سي بي في بي. اكس فينال هذه ما تنساش بلي راك مبين بلي تفاعل تام معناتها هي بروحها اكس ماكس، و اكس ماكس باش هي ان بي. دونك تقد تعوضها هنايا تعوضها ب ان بي، هذه تقد تعوضها ب ان بي، و سي بي في بي هي ان بي، ان بي مع ان بي طيرو بقى ان ا. دونك ان ا هي سي ا في ا. دونك رانا برهناها في اخر سؤال من الاكزرسيس. التمرين ماهوش صعيب، قالك نتوما احسب سي ا صرا فاسيل باسكو رانا مبرهنين حساب سي ا رابيدمون. سي ا تساوي الوغ رانا مبرهنين بلي سي ا في ا معليش هايلا سي ا في ا تساوي سي بي في بي مضروبة في واحد زائد 10 بيسونس بي كا ا موان بي اش. دروك نجبدو سي ا تاعنا تساوي سي بي في بي مضروبة في 1 بلس 10 بيسونس بي كا ا موان بي اش مقسومة على في ا. تعطيك سي ا تساوي سي بي تاعنا شحال قالولنا سي بي هي 0.1 في بي هي 4 و في ا هي 50. بيان سي بي تاعنا قلنا 0.1 في بي تاعنا 4 مليلتر مضروبة في 1 موان بلس 10 بويسونس بي كا اش قالولنا 4.2 و بي اش 4 ديفيزي بار في ا اللي هي 50 مليلتر. عطينا سي ا تشوف شحال يسوا نولو 10 puissance 0,2 plus 1 سي با لابان تحولنا فوق مليليتر مع مليليتر غادي يروحو 4 مليليتر 50 مليليتر 4 مليليتر 50 مليليتر بلس 1 مضروبة في 4 في 0,4 مقسومة على 50 وتعطينا ريزولتا 0,0206 مول بار لتر. ونقدرو نكتبوها تاني سي ا ايغال 2,06 فوا 10 بويسونس موان 2 مول بار لتر. انتهى هاد التمرين ان شاء الله يكون مليح نسبيا خفيف، في انتظار تمارين اخرى باذن الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.